Salam Shabab, واحد l'exercice. Il dit déterminer le nombre de numéros de téléphone à des chiffres tels que. La première question. Il dit que le numéro est formé avec 2 3, 2 5 et 6 8. La deuxième question. Il dit que le numéro est formé avec 2 chiffres distincts et 2 seulement. Question anteriore. Le numéro de téléphone يكونوا فيه جوج ديال الارقام مختلفين وغير جوج ما خصش يكون ثالث. La dernière question, le numéro comporte 3 7 et 3 seulement. Réflexion ديال السبعة. نبداو la première question. La première question قال لك نشوفوا شحال من possibilités باش يكون عندنا عند الرقم فيه هذا النيميرو يكونوا فيه جوج ديال لي 3 وجوج ديال لي 5 وستة ديال لي 8. دابا حنا هذا النيميرو ديال التليفون كيكونوا فيه 10 ديال الارقام 10 ديال لي كاس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. قال لك نشوفوا شحال من بوسيبيليتي هذا النيميرو هذا يكون عندنا جوج ديال 3 جوج ديال 5 و6 ديال لي 8. دابا باش نبلاصيو هاد جوج ديال 3 واش شحال عندي من فاصون باش نبلاصي هاد 3. مثلا 3 غادي نحطها هنايا ونحطها هنايا. دونك عندي سي ديال جوج من 10 façon de choisir deux cases pour placer le 3. حيت مازال عندي 10 ديال البلايص خاويين اختاريت منهم جوج ديال البلايص بارمي 10 باش نحط هذا لو 3. دابا بقات ندوز ل 5. شحال من فاصون بقات عندي دابا شحال من كاز بقات عندي خاويه. دابا عمرت جوج بقاو عندي 8 خاويين. دونك هاد 5 هذا عندي سي ديال جوج من 8 لان راه ديجا عامرين جوج. هاد الخمسه اللي بقاو لي غير 8 د البلايص خاويين. دونك كنحطهم صوالح. دونك عندي سي دو 2 parmi 8 façons de choisir deux cases pour placer le 5. دابا حطينا 3 وحطينا 5 وبقاو لينا 6 د البلايص باش نحطو 8. شوف حنا خصنا 6 ديال البلايص 1 2 3 4 5 6 هي هذيك. بقاو لينا 6 د البلايص وخصنا نحطو 6 ديال 8 واش. دونك عندي سي دو 6 parmi 6 اللي هي 1 façon de choisir 6 cases pour placer les 6. وهما بقاو عندي 6 ديال لي كاس وانا خصني نحط 6 ديال لي نيميرو. يعني عندي بوسيبيليتي وحده هي هاد 6 واش يجيو هنايا 6 6 6 6 6. دونك شحال من بوسيبيليتي عندنا هو البروبليم سي دو 2 parmi 10 fois C de 2 parmi 8 fois C de 6 parmi 6 اللي هي شحال من نيميرو 1260 نيميرو. واش باينه الدراري؟ هنايا قال لكم شحال من بوسيبيليتي تكون عندي باش هاد النيميرو التليفون يكون عندي فيه جوج ديال لي 3 وجوج ديال لي 5 و6 ديال 8 واش. انا شنو فكرت؟ هاد عندي 10 ديال لي كاز خاويين وخصني نبلاصي هاد 3. خصني 2 كاز. دونك خصني 2 كاز parmi 10 pour placer هاد 3 باش نريزيرفي 2 كاز pour placer 3. دابا ملي يعمروا هاد 3 خصني دابا نختار 2 كاز parmi 8 لان يبقاو ليا غير 8. باغ اكزومبل هذا حطيت هنايا سي 2 parmi 8 façons de choisir 2 cases pour placer le 5. دابا عمروا ليا 4 ديال لي كاز وبقاو عندي 6. دونك بقات عندي سي دو 6 parmi 6 pour placer le 6 هي 1260 نيميرو. نقدر مثلا ندير واحد الميثود اخرى ديال الريزونمون. الميثود الثانيه شنو غادي ندير؟ نبدا باغ اكزومبل ب 6.
هي عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نبدا بستة، نشوف شحال عندي من فاصون باش نبلاصي هاد ستة. عندي سي دو 6 parmi 10 façons pour réserver 6 cases pour placer le 6. غادي نختار سي دو 6 parmi 10. دونك غادي نعمر هنايا سي 6 6 ويكون عندي 4 ديال لي كاس خاويين. دابا باش نبلاصي هاد 5 هذا جو شوازي 2 cases parmi 4. Donc c'est de 2 parmi 4 façons pour placer le 5. ويبقاو ليا دابا لو 5 كنحطو باغ اكزومبل هنا وهنا، ويبقاو ليا باش نبلاصي لو 3 سي دو 2 cases parmi 2. C'est 2 parmi 2 façons pour placer le 3. Donc شحال من possibilités تبقى ليا هي سي دو 6 parmi 10 مضروبه في C2 4 fois C2 parmi 2 وغادي تلقى الميم ريزولتا. نتمنى تكونوا فهمتوا لا بروميير كيسيون. ندوزو لا دوزيام كيسيون. قال لك le numéro formé de 2 chiffres distincts et 2 seulement. Le numéro est formé de 2 chiffres distincts et 2 seulement. Il y a une question. قال لك دابا كنشوفوا البوسيبيليتي ديال باش نلقاو هاد لي نيميرو التليفون غير بجوج ديال لي ارقام، بجوج ديال لي شيفر. واخا حنايا شحال من كاز عندنا الدراري؟ عندنا 10 ديال لي كاز. خصنا نختارو 10 ديال لي شيفر بور كونستروي هاد لو نيميرو التليفون. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نفترضوا حنايا مثلا هاد لي نيميرو غادي نفورميوهم غير ب 4 و 6. هاد 4 و 6 هما اللي غادي نستعملو باش نفورميو هاد لي نيميرو التليفون. عندي شحال من فاصون باش نختار هاد الارقام هادو. باغ اكزومبل 4 و 7. شوف عندي انا شحال من شيفر؟ عندي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. شحال من فاصون عندي باش نختار جوج ديال الارقام بارمي 10؟ هي سي دو 2 بارمي 10. عندي سي دو 2 بارمي 10 façon de choisir deux numéros, deux chiffres. عندي بعدا شوف هاد الجوج ديال الارقام غنختارهم بارمي 10. دونك سي 2 بارمي 10 façon de choisir هاد لي دو شيفر. ياك دابا من نجي لهنا هاد لاكاز الاولى شحال عندي من بوسيبيليتي باش نحطها؟ انا اختاريت 4 و 7 صافي اختاريتهم. غنختار عندي هنايا نحط اما 4 واما 7. دونك عندي دو فاصون pour remplir la première case. عاوتاني la deuxième case. عندي دو فاصون 4 و 7. Deux façons pour remplir la deuxième case. La troisième case, il y a deux façons. Et là, il y a des chiffres qui sont. Regardez est formé de deux chiffres distincts. Elle dira je après. Deux façons pour remplir la troisième case. إما 4 و 7. 4 جوج ديال لي بوسيبيليتي، جوج ديال لي بوسيبيليتي. شحال عندي من بوسيبيليتي pour la remplir la deuxième case. Donc, jusqu'à mon possibilité, il y a 2 à la puissance 10. Bien. ولكن اسمح لي راه قال لي est formé de deux chiffres distincts et deux seulement. خاص يكونوا distincts. Donc خصني نحيد موان داك لو نيميرو اللي يكون فيه غير 4 واش واللي نيميرو اللي يكون عندي فيه غير 7 واش. Donc il y a 2 à la puissance 10 moins 2. باينه الدراري؟
هي شحال عندي في التوتال عندي سي دو 2 بارمي 10 باش نختار هاد جوج ديال الارقام بارمي 10 مضروبه فوا 2 على بويسونس 10 موان 2 هذه هي لي فاصون d'utiliser donc les deux chiffres en l'occurrence ici indiquent à tout seul pour construire les numéros et on exclut la possibilité ou les deux possibilités d'IL 4 ou d'IL 7. وهذه السيده ديال 10 هي باش اختارينا دوك جوج ديال الارقام. واش باينه الدراري؟ شوف قال لك لو نيميرو اي فورمي دو دو شيفر ديستانك اي دو سولمون، خص يكونوا عندي غير جوج الارقام مختلفين. ياك شحال عندي من فاصون باش نختار هاد الارقام؟ عندي هنا عندي 10 ديال الارقام اللي كنعرف وخصني نختار جوج. Donc je choisis ces deux parmi 10 façons de choisir les deux chiffres. D'abord, je vais choisir les deux chiffres. Je vais voir quelle possibilité عندي في هاد les cases. La première case, soit elle a 4 ou les 7. Donc il y a deux possibilités pour remplir la première case. La deuxième case, c'est il y a deux façons pour le remplir. Elle a 4 ou les 7. Donc deux façons pour remplir la deuxième case. La troisième case, c'est donc, chaque façon, il y a deux possibilités, 2. Donc, 2 à la puissance 10. Ou j'exclus l'éventualité que je connais le numéro فيها 4 ديال 4 غير 4 ويكون عندي فيها 7. Donc, خصني نقص هاد جوج. هذه بحال اللي قلتي le nombre d'arrangements avec répétition de P objet parmi n. المهم الدراري ديما قبل ما تجاوبوا حاولوا تفهموا البروبليم، ديروا الشيما، حاولوا تشيماتيزيو شويه لان الا ما فهمتيش الكيسيون ما تقدرش تجاوب. La dernière question dit que le numéro comporte 3 7 et 3 seulement. Le numéro comporte 3 7 et 3 seulement. دابا هذا النيميرو التليفون راه تيكون عندي فيه 10 ديال لي كاز وعندي خاص يكونوا 3 7 غير 3 7 قال لك 3 سولمون. دونك خصني نبلاصي هاد 7 شحال من فاصون عندي باش نحط هاد 7 هذا. دونك عندي سي دو 3 parmi 10 façons pour placer le 7. حيت عندي 10 ديال لي كاز خاويين وخصني 3 ديال لي كاز. دونك نحطو مثلا هنايا وهنايا وهنايا. دونك سي دو 3 parmi 10 façons pour placer le 7. دابا بقاو ليا دابا 7 ديال لي كاز. ولكن شوف راني حطيت دابا 7 قال لك هاد الارقام دابا الاخرين دوك لي كاز ما خصنيش نحط فيهم 7. دونك غادي نختار بارمي دوك لي 9 شيفر اللي بقاو ليا. دونك هنايا عندي 9 شيفر وغادي نختار 7 ديال لي بلاص اللي بقاو ليا. 9 على بويسونس 7 façon de choisir les chiffres qui restent. علاش الدراري؟ لان هنايا عندي البوسيبيليتي باش هاد الارقام يبقاو يتعاودوا من غير 7 بيان سور، لانني هنا درت غير 9 راه حيدت 7. عندنا 10 ديال لي شيفر ولكن حيدت 7 بقاو عندي 9. وهاد السؤال هادو علاش درت فيه لا بويسونس بي؟ حيت المومبر دارونجمون افيك ريبيتيسيون دو بي اليمون بارمي ان. دونك داكشي علاش درت 9 على بويسونس 7. دونك هاد 9 ديال لي شيفر اللي بقاو لينا حيدنا 7 غادي نختارو 7 ديال لي بلاص باش نحطو هاد لي شيفر اللي بقاو. دونك او توتال عندي c'est de 3 parmi 10 fois 9 à la puissance 7 façon.